قسما بالله علقت براسي، ما عم تنقام ولا بأي طريقة. أمي شوفي شوفي، علقان، عم بعمل حالي مثل هدول تبعات الأفلام، عم مشط شعري. لك طب وقف شوي. عم تقيمي لي لك، عم تقتليني ولا عم استهدي شوي. لك قديش عمرك لحتى ما زعل؟ عم بعمل مثل الاجانب هيك، عم بعمل علقان علقان. وقف، بيروحوا هلا بينتزعوا. وقف شوي، لك مخربص بقلب بعضه. وقف شوي. ما عاد بدي، ما عاد بدي، لك ما عاد بدي، لك عم يهري شعري على وشي، ما عاد بدي. قصة من هون. اوعك تقصي. شو قصي؟ لك يقصوا رقبتي لاخلص. صار عندي ارتجاج بدماغ. بس شوي، على مهلك، على مهلك، شوي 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 شوي. لك ما عاد بدي ايدك قاسية، مو لك ايه خد حل عنا، روح ساوي. مو منطقي، انا مو منطقي، هي نهاية عمري. انا مو منطقي. هيك انت السبب؟ شلون انا السبب؟ عم اقول لك هات لساوي لك اياها. وين عم تساوي؟ طب هدي حالك شوي، هدي حالك، هدي هدي هدي، إيه؟ بس شوي شوي تهداي. okay. كل لبق، كل انا عندي خطبة متلبس ولابس. لا يا سليمان، راح شعرك فدا الوطن. راح. بتتنمري علي؟ والله ما عم بتنمر، الله وكيلك ما عم بتنمر. شو؟ طيب شلون فتلتها؟ عم بعمل هيك ببرمها على اساس انه مشان يصير شعري منفوش، عندي خطبه وكذا. إيه. وقف شوي، والله وقف شوي. مستحيل مستحيل، بدهم قص من الشرش. لا ما بدهم قص من الشرش. وقف خليني اجيب هي تبعك. اوعك تقصي من، لا لا بالماكينه. ايه ايه بالماكينه، خلص قصهم بيقووا، والله العظيم بيقووا. اكيد ما حقيمة لحالي. لا ما حقيمة، ويضرب الظالمين بالظالمين. شفت شلون؟ شوف منظرك، لا اله الا الله. الله كبير، الله كبير والله. سليمان بدك ون ون بيخلصوا. انت بدك تخلصي هلا؟ فكي فكي، ما بقى تنفك. والله بينفك، مزردة والله والله مزردة، بينفك، والله مزردة، والله بينفك. لك والله ما حقصهم لو بدي امشي. والله ما لك حتعملي لي ارتجاج دماغ. ما بتنفك، ما بتنفك، مثل ما اللي عم حاكيك. شلون بدك تنفك؟ لك عم تقطعيني انت، قطعتيني. حل عني، روح. يلا خليك، روح على العرس هيك مشان الله. يلا ما عاد عندي والله العظيم متاخر انا. روح على العرس هيك، روح على الخطبه هيك. ما بدي صور لهم. شوفوا ها شلون بدها تنفك. مفتولين هدول. لك يا الله ماما. طيب شو نعمل؟ حنتبوكس. خليني اجيب المقص. لا بس خلي ارجي فانزاتك انه شلون امك عندها الحل السريع. والله من هون. لا إلهم في حل، في حل، في حل. لو انت مدبره كنت ساوي. وين بدي دبره؟ وين بدي دبره؟ فايتين بقلب بعضهم. لا إلي حل. رح اجيب لك الهي، خليني شوف شلون، شوف شوف. لك عم توجعيني وحياة القرآن، انت عم تعذبيني، عم تاخذي. ما عملت هيك، انا ما عم باخذ بتاري منك. بلا بلا. انت حبيبي. طب يلا يا حبيبي. تقبلي لك امانه بس والله ما تحزن يا الله. شوف الشعر، شوف الشعر. ماما نتفتيني. لا هيك الشعر يا حينتهم، يا حين. هي وقت بيقولوا طلع شعر الولد بايد امه. يا حرام يا حرام. يلا خذ تيسر، روح من وشنا داخلي. يلا احسن ما كنت غلط. طلع نبع الحنان وين؟ وينها هي؟ هي بيقولوا عنها نبع الحنان وينها؟ ليكوا الشعر، انتوا ليكوا المشط، والله شوفوا بس المشط، حاجة تقرف، حاجة تقرف. شوف شلون، شوف شوف. لك عم توجعيني وحياة القرآن، انت عم تعذبيني، عم تاخذي. ما عملت هيك، انا ما عم باخذ بتاري منك. بلا بلا. انت حبيبي. طب يلا يا حبيبي. تقبلي لك امانه بس والله ما تحزن يا الله. شوف الشعر، شوف الشعر. ماما نتفتيني. لا هيك الشعر يا حينتهم، يا حين. هي وقت بيقولوا طلع شعر الولد بايد امه. يا حرام يا حرام. يلا خذ تيسر، روح من وشنا داخلي. يلا احسن ما كنت غلط. طلع نبع الحنان وين؟ وينها هي؟ هي بيقولوا عنها نبع الحنان وينها؟ ليكوا الشعر، انتوا ليكوا المشط، والله شوفوا بس المشط، حاجة تقرف، حاجة تقرف.